السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. والسماء رفعها ووضع الميزان. ما شاء الله ما شاء الله. الله أكبر. اللهم زد فزد. ألا تطغوا في الميزان. ما شاء الله سبحان الله. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. ما شاء الله. الله أكبر. أحسن أحسن. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. ما شاء الله. الله. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. ما شاء الله. الله أكبر الله أكبر. والحب ذو العصف والريحان. ما شاء الله. والحب ذو العصف والريحان
الريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان. ما شاء الله. سبحان الله. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان. ما شاء الله ما شاء الله.